مشروب سحري اللي ما كيخطانيش في هذا البرد، كيعالج السعال وكذلك نزلة البرد. جد رائع، فكنتمنى نجربوه. وبمكونين فقط كيتوجدوا في اي دار، فغادي يحتاجوا واحد الحبه ديال اللبس. غادي نقطعوها على شكل مكعبات صغيره، نديروها في واحد الطاسه ولا بول ولا اللي كان. من بعد غادي نضيف عليه واحد تقريبا ملعقتين من العسل، وغنخليهم لمده ديال ساعتين حتى كيطلق لنا داك اللفت الماء ديالو، كيتخلط مع العسل وكيعطينا واحد الخليط اللي غادي نبداو نشربوه. تقريبا 3 المعالق في كل وجبه، ولا 3 المرات ولا اكثر، فهو ما كيضرش. راكم كتعرفوا هاد المكونات طبيعيا وشحال ما شربنا منه ما غاديش يضرنا. وغادي نستعملوه بالنسبه للاطفال اللي كيتجاوز العمر ديالهم عام، وبالنسبه للكبار. Il est où la tour? La tour, il est où? Il est où la tour? La